السلام عليكم أعزائي المتابعين في مصر والوطن العربي الكبير، كل عام وحضراتكم بخير. كنز علفي جديد هنقول لحضراتكم عليه النهارده. المفروض إنه ما يكون مفيش مزرعة تخلق من هذه المادة العلفية الرائعة الرخيصة اللي البعض بيتخلص منها بعد نهاية المحصول إنه يرميها يمينا أو يسارا. النهارده هنقدم لحضراتكم مادة علفية ليست فقط تنفع تضاف بديلا للمواد الخشنة أو المواد المالئة، إنما أيضا تنفع تحل محل جزء من العلفة المركزة. المادة العلفية اللي هنقول لحضراتكم عليها النهاردة سعرها رخيص جدا، الكيلو بتاعها طن من 1500 جنيه إلى 2000 جنيه. تضاف لكل أنواع الحيوانات، وهنقول لحضراتكم بالتفصيل في هذا الفيديو كيف يضاف عرش الفول السوداني إلى قطاعات الإنتاج الحيواني المختلفة، وكيف يسهم وبشدة وبقوة في تخفيض التكلفة الأخيرة أو التكلفة النهائية لإنتاج اللبن أو إنتاج اللحوم. المعلومات اللي أنا أقدمها لحضراتكم عن عرش الفول السوداني هي نتاج أبحاث ودراسات علمية قامت بها مراكز بحوث صحة الحيوان والجامعات المصرية والعربية حول استخدام عرش الفول السوداني بديلا لدريس البرسيم الحجازي أو دريس البرسيم البلدي وكجزء من المادة المركزة. والدراسات دي نشرت في جامعة المنصورة ونشرت في جامعات سورية، وكانت النتائج كلها مبشرة بتقول إن عرش الفول السوداني ينفع بديل للدريس. النهارده طن الدريس في أماكن وصل ل 6000 جنيه و7000 جنيه، في حين إن طن العرش الفول السوداني من 1500 جنيه إلى 2000 جنيه. طبعا احنا لما بنقول لحضراتكم يا جماعه اسعار، احنا لا نعلن عن بضاعه لدينا، احنا محتكرين عرش الفول السوداني يباع في طول البلاد وعرضها، شرح اي منتج بعلنه لحضراتكم، بقول لكم يا جماعه سعره كذا. انا لما بقول لك السعر مش معناه ان انا بقول لك السعر عندي كذا فتقول لا انا في اماكن تانية ارخص او في اماكن تانية اغلى، لان بعض الناس بتعلق ان احنا بنبيع الحاجه باسعار يعني ايه عاليه، وناس تقول لك بتبيعها باسعار رخيصه. طبعا ده طبيعي، احنا بنقول انا لو ببيع منتج اخبي السعر واقول تواصلوا معاك، احنا بنعلن السعر عشان حضرتك لما تشتريه من مكان ما تتعرضش لعمليه نصب، تشتريه بسعره المعقول. ولو انت مش متوفر عندك عرش الفول السوداني نوفره لك بالسعر اللي احنا بنقول عليه. يعني اي ماده يا جماعه بنعرضها لحضراتكم في فيديو لو هي متوفره عند حضرتك اشتريها، بندي لك سعر استرشادي، لقيت ارخص منه خير وبركه، المهم ما تاخدوش اغلى من كده بكتير. ولو لو المنتج مش متوفر عندك وحابب ان احنا نوفره لك، احنا مش بنقول لك سعر جزافي، لا، متاح عندنا عرش الفول السوداني الطن بتاعه من 1500 جنيه الى 2000 جنيه، هو بيباع بالباله، لكن بعد ما وزننا البالات السعر تقريبا بهذه الكيفيه. ده عرش الفول السوداني بالنسبة للأغنام وبالنسبة للجاموس ممكن إضافاته بنسبة 60% بدلا من الدريس. يعني لو حضرتك بتضيف للغنم كيلو دريس في اليوم، ضيف منه 60% عرش فول سوداني و40% دريس، أو 75% عرش فول سوداني و25% دريس، وهكذا بالنسبة للجاموس الحلاب. والنتائج أفضل بكثير جدا من إنك تحط الدريس لوحده أو العرش الفول السوداني لوحده. عرش الفول السوداني ينفع وبامتياز للجمال، يحل محل الأعلاء الدريس البرسيم الحجازي والأعلاف الخشنة. عرش الفول السوداني ينفع يحل محل العلفة المركزة، بمعنى لو احنا بنضيف العلفة المركزة للجاموس الحلاب بنسبة 40% و60% مواد خشنة جافة، ممكن نضيف العلفة المركزة بنسبة 25% وفي حالة استخدام عرش الفول السوداني، و75% هنستخدمها مواد جافة زي الدريس وزي عرش الفول السوداني أو السيلاج، طبعا بنحسب على أساس مادة جافة. عرش الفول السوداني يساهم أو يساعد في ارتفاع إنتاج الألبان وفي تحسين بنط اللبن بالنسبة لكل الحيوانات الحلابة، سواء أبقار
عالية الإضرار أو أبقار متوسطة الإضرار أو جاموس عرش الفول السوداني ينفع في تربية الأغنام النعاج بامتياز، ينفع في تسمين الخرفان بامتياز، ينفع في تسمين العجول، إنه بيحل محل الدريس المرتفع الثمن يا جماعة. احنا ليه قلنا عرش الفول السوداني؟ أولا قيمة غذائية عالية جدا، ثانيا سعر جيد. لما بنتكلم في السعر بهذه الطريقة على الأقل يعني نساعد حضراتكم في التخلص من احتكار الناس للدريس او ارتفاعه المبالغ فيه. لما طن دريس يوصل 7000 جنيه فهو سعر مبالغ فيه، لا، في بديل زيه لا يقل عنه. بالعكس، اثبتت كل الدراسات العليا اللي اتعملت على الدريس البرسيم الحجازي او الدراسات البحثيه ان عرش الفول السوداني ينفع يحل بنسبه اكتر من النص محل دريس البرسيم البلدي او دريس البرسيم الحجازي. ينفع العرش بامتياز لحيوان اللبن، ينفع ليه عجول التسمين، وينفع للأغنام. باختصار يجب ألا تخلو مزرعة الآن في ظل ارتفاع الأسعار من عرش الفول السوداني. طبعا هل في مواصفات لعرش الفول السوداني؟ نعرف العرش الجيد من الوحش. طبعا عرش الفول السوداني الجيد يتميز بوجود حبيبات الحب الفول السوداني فيه، على الأقل إنك تلاقي نسبة ما قليلة طبعا لكن يكون موجودة. عرش الفول السوداني يكون خالي من العفن والدخن، لما تفتح البالة ما تكونش مدخنة ومن جوه مبيضة أو بها نسبة عفن. يكون خالي من الرطوبة، ما افتحش البالة ألاقي نصها مية من جوه أو العرشة لسه مبلولة وطرية. عرش الفول السوداني يكون ذكي الرائحة، له ريحة مقبولة هي رائحة العرش الفول السوداني. يكون خالي من الشوائب اللي هي التراب والزلط والريش والأتبان وخلافه. إذن عرش الفول السوداني علشان تستخدمه يعني باطمئنان، تفتح بالة العرش، تفتح من جوه تلاقيها محتفظة باللون الأخضر، محتفظة بالرائحة الذكية، وخالية من العفن، وخالية من الشوائب، وخالية من الرطوبة. والسعر زي ما قلنا لحضراتكم يتراوح من 1500 جنيه الطن إلى 2000 جنيه الطن على أساس الوزن، واللي موجود عنده يستخدمه بكل أريحية محل الدريس ويدخل محل تركيبات بالنسبة لتركيبات الأعلاف يا جماعة، كل حيوان له تركيبات خاصة. استعينوا بخبراء التغذية مهما يكن، مش هيكلفك حاجة. قلنا وبنعيد وبنزيد يا جماعة، الخسارة اللي بيخسرها المربي النهاردة مش بسبب الغلو الأعلاف فقط، لا، ده هي الخسارة قديمة، لأن بسبب سوء الإدارة. مشروعات الإنتاج الحيواني ما ينفعش المربي يديرها لوحده، لازم يستعين بخبراء التغذية والأطباء البيطريين والمديرين الفنيين اللي بيساعدوك. ومهما ياخد منك أي حد خبير تغذية أو أي حد فاهم أو أي حد عالم، مش هياخد منك أقل من عشر اللي بيساهمهولك. يعني لو هو خد منك 1000 جنيه هيساهم معاك بعشرات الألوف في إدارة مشروعك وإنجاحك، ولو خد منك أكتر من ذلك هكذا. إذن ما ينفعش النهاردة في ظل الغلاء الأعلاف وفي ظل غلاء الحيوانات إن أنت تدير مزرعتك بالذات المزارع الكبيرة بعقليتك الخاصة أو بمديرين قليلي الخبرة وتعرض نفسك لمخاطر الخسارة. أرجو أن أكون أعطيت حضراتكم معلومة مفيدة في هذا الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.